السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في قناه نسرين، ومرحبا بكم في فيديو جديد. بغيت نشارك معكم اليوم ميلفي. بقاو مع الفيديو حتى الاخير. عندنا هنا نص كيلو ديال الدقيق، كنضيفوا هنا شويه الملح، كناخذوا نصف كاس ديال الزيت، وكناخذوا الماء بارد ماشي دافي، غير الماء بارد، وكنضيفوا هنايا الزبده مانغارين للتورق، خاصه بالتورق. صافي البنات، ديجا كنكونوا دايرينها في فريغو باش كتقصح لينا، باش دغيا ملي نبداو نحكو فيها تجينا ساهله. صافي البنات، كما قلت لكم هنا الزبده شديتها حكيتها في حكاكه غليظه، ديروها في الفريغو باش كتجيكم ساهله. صافي كناخذوا هنايا، انا البنات خليت منها واحد شويه، وليت في الاخر احتاجيتها وعاود ضفتها على الطحين. وهذا كاس الماء كنشدو كنجمعو به هذاك الطحين، كنبقاو نجمعوه غير بالاصابع، ومن بعد كنضيفوا الزبده وكنبقاو حتى هي ندخلوها في الطحين مزيان. وبقاو معايا حتى نرجع معكم. هنايا شكلتها، مني جمعتها شكلتها جوج كرات، غطيتها بلاستيك غذائي او بلاستيكه نقيه اللي متوفر عندكم. كندخلوها الثلاجه ترتاح مده ساعتين، تخليوها تبات. انا صراحه درتها نصف ساعه صافي وخدمتها. بقاو معايا حتى نرجع معاكم. صافي البنات، بعد ما ارتاحت لينا رشينا سطح العمل بالدقيق ودلكناها بالمدلك، سرحناها مزيان. صافي هكا البنات، انا صراحه مني درت ليها بحال هكذا جاتني سهله. انا غير تنيتها هكا على جوج باش تجيني على شكل مستطيل مقاده. صافي وتشكلوها باش ما بغيتو. انا درتها دوائر صغار، ما خليتهاش طابت هكا وعاد بديت نقطع فيها، كتجي صعيبه شويه كتهرس لينا. انا شديتها قطعتها دوائر والكره الاخرى خديت منها شويه المستطيلات. صافي وبقاو معايا حتى نرجع معكم.
صافي البنات هنا تكيتهم هكا بالفرشيط، كتسخنوا الفران مزيان صافي وكديروهم في اللاطه وكتدخلوهم الفرن. البنات انا رجعت معكم. كناخذوا هنا كاسرونه كنديروا فيها نص لتر ديال الحليب، كناخذوا هنا 4 المعالق كبار ديال السنيده، 3 المعالق كبار ديال ونص ديال كريم باتيسير، كنضيفوا هنايا واحد 2 بيضات، وكنضيفوا ساشي فاني. صافي البنات كنبقاو نحركوا بالطراب اليدوي مزيان، وكنديروا فوق النار مهيله مع التحريك باش هذاك البيض ما يطيبش لينا. بقاو معايا حتى نرجع معكم. صافي البنات انا رجعت معكم. ها هو مني طاب كما قلت لكم كنديروه كنخوه في اناء، كنحيدو من الكاسرونه لحقاش الكاسرونه كيشد لينا السخونيه، وحنا غرض بينا بغيناه يبرد لينا دغيا. صافي كناخذوا اناء كنخوه فيه، كنضيفوا ليه واحد المعلقه الزبده صافي، كنغطوه انا هنا البنات نسيت الزبده غنرجع نعاود نديرها. صافي البنات كنغطيوه بلاستيكه وكنخليوه يبرد ضروري عاد ندخلوه للثلاجه. صافي البنات هنايا غنحضر معكم كلاصاج. كناخذوا هنا كاسرونه كنديروا فيها سكر كلاصي سبيسيال، كنضيفوا ليها شويه الماء. صافي بغيتو تخلطوا نتوما مع عصير حامض مع بياض البيض لكم الاختيار، كنديروا فوق النار. المهم سكر كلاصي على حساب عينيكم ميزانكم، كنديروا فوق النار غير يدفى لينا شويه ماشي سخون غير يدفى صافي، وكنديروا فوق الميفيل ديالنا ملي كنمونطيها. والبنات كتكونوا موجدين الشكلاط في حمام مريم كتكونوا حاطينه حتى وحداكم، وبقاو معايا حتى نرجع معكم. صافي البنات ملي خرجناها من الثلاجه كنطربوها بالطراب اليدوي باش تشكل لينا على شكل كريمه. صافي كناخذوا الملفي ديالنا كنبقاو نمونطيو فيها. بغيتو ديروه نتوما غير 2 طبقات، حاولوا تخليو العجينه شويه غليظه باش تجيكم غير 2 طبقات. انا درت 3 حيت رققتها، وصراحه جات واحد اللون عطات اصلا جات واحد اللون زوين لون ذهب وفيها واحد التقرميشه. ما نقولش لكم كنتمنى تجربوها، سهله اقتصاديه كتنجح معكم من اول تجربه بلا عذاب، ما بقاو تلويو وتعاودوا تلويو. وكنتمنى نتوما تقطعوها هكا خضره. صافي وملي كتمونطيو فيها الطبقه الثالثه كنديرها على الظهر ديالها، ما كنديرهاش على الوجه ديالها اللي درت اللي تكيتها بالفرشيط.
كندير على الظهر ديالها اللي ملسه باش ندير فوق منها الكلاصاج. صافي البنات، من بعد ندير الكلاصاج كندير خطوط بالشوكولات صافي، وكنبقى نخطط هكاك بالكيردون بشكل معاكس وبصحة والراحة. وما تنسونيش البنات باللايك وتضغطوا على الجرس باش يوصلكم جديد. وشكرا البنات اللي كيدعموني اللي كيشجعوني، كنشكرهم بزاف. وبقاو مع الشكل النهائي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.